عظم الله أجركم يا خالد. يلا تعيكم. شكر شكر الله تعالى. تعرفتوا على جثته وتأكدتوا إنه هي له؟ هو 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 حتى في علامة هون، عملوا الحاجب طلعت العلامة. اسنانه هاي هيك، اسنانه دائم هي شوي مرفوعة هيك كذي شوية، يعني الاسنان حتى يعني نظرته انا يعني دائما بالصور نفس النظرة اللي هو متوفي. حسبي الله عليهم. كنتم اخذتوا شيء خبر سابق عنه؟ هم جابوه من هولندا، هو لاجئ سياسي بهولندا، ظلوا لعبوا النظام لعبة هاي مافيا غادي موجودة، انه في مصالحة، وهددوه بينا اذا ما جيت انا اقول لك بده ياخذون كل العيلة، هاي سبب من الاسباب جيته يعني، وانه مصالحة ونطلع ومقولاتها وكل الامور طبيعية وما من هالحكي. انا والله بالتليفون اذا اقول.